وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. والمرسل على قصد شاه مدينة والسلام وانتصر بك مبتلى صلوا عليه دائما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. يا رب تمنا روحي محمد عبدا sweet choice prathmar zashafa sallu alayhi daima. Sweet choice prathmar yasdafa sallu alayhi daima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد والبيت سيدنا ومولانا محمد وأولاد سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا مولانا وأمهات سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا ومولانا محمد وذرياته وسلم عليهم بالله صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا في سلم كافة ولا تتبعوا خطوات
علمنا الله عزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله مولانا الذي وصدق رسوله الكريم ونحن ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب يسر ولا تزدهم الخير وقيل نصير يوفقه ربي زدني علما ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير رب زدني علما رب زدني علما رب زدنا علما يا معلم إبراهيم علمني والحكم من الصالحين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا مقلب القلوب والأبصار يا مدبر الليل والنهار يا معلم الحول حول حالنا إلى حسن الحال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مظهر لطفه ونور عرشه وسيدنا وسندنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وآل بيته وأزواجه وأولاده وذرياته وسلام تسليما كثيرا كثيرا मुझकंजो ये लिहाज़क चलास कथ करेंगे बनने दिवसूर इतना शैतान वसी ليس العبد لمن يبعث الجبين إنما العبد لمن خاف الويل ليس العبد لمن شرب وقل إنما العيب لمن أخلص الأمل ليس العيب لمن راكب المطايا إنما العيد لمن ترك الخطايا ليس العيد لمن لباس الجديد إنما العيد لمن خاف الوعيد ليس العيد لمن شرب وقل
إنما يريد من أخلاص العمل